السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تحليل البيانات. هذه الدورة هي بالعربية، تخص تحليل البيانات بواسطة أداة سحابية هي جوجل داتا ستوديو. يعد جوجل داتا ستوديو نظاما سحابيا ومجانيا للاستخدام، يمكنك ربطه بجميع مصادر البيانات المختلفة والتي سوف نتعرف عليها في هذه الدورة. تعد أداة جوجل من بين الأدوات المتطورة في مجال الذكاء الصناعي، كما يوصي بها لكل شخص يرغب في إنشاء لوحات تفاعلية. فجوجل داتا ستوديو تعطي تصورا ذو مصداقية عالية وموثوقة، بالإضافة إلى أن تقارير جوجل داتا تتميز بسهولة القراءة ودقة في الوضوح. وكما نعلم فإن المعاملات التجارية اليوم تتعامل مع كمية كبيرة من البيانات والمعلومات المتنوعة، وهنا يطرح مشكل أن هذه البيانات ليس بذلك البعد والقوام الاحترافي أثناء تقديمها. لذلك هناك طلب متزايد على المتخصصين في مجال ذكاء الأعمال لتقديم البيانات بطريقة ذات المعنى ومفهومة. لذلك نحتاج إلى المضي قدما في إعداد التقارير الخاصة منها. إذا كنت بدأت للتو كمحلل مالي أو لديك مشروع تجاري خاص بك وترغب في ذلك، أو أنك موهوب بعلم البيانات وتريد تطوير قدراتك في هذا المجال، قم بالانضمام في هذه الدورة التدريبية التي تهدف إلى التعلم كيفية تصور بياناتك بشكل أفضل لدعم استراتيجية عملك وعملية صنع القرار. من مميزات وأهداف هذه الدورة أنها سهلة للمبتدئين في مجال تحليل البيانات. فنحن طبعا من خلال هذه الدورة نهدف إلى تمكين أي شخص كان مبتدئا من تعلم خبرة تحليل البيانات، باعتباره مجالا جديدا ومطلوب في الوظائف المستقبلية، خاصة في مجال الذكاء الصناعي. كما أنه يمكن لأي شخص أن يبدأ على الفور في تعلم خبرة التعامل مع البيانات وتوظيفها بشكل أفضل، فلا حاجة للخبرة. طبعا جوجل داتا تقدم جميع الوسائل والأدوات اللازمة والتي تحتاجها في إنشاء لوحات تفاعلية ورائعة. كما أن هذه الدورة مميزة بسهولة الفهم والتعلم، تحتاج فقط للتعرف عن كيفية إنشاء هذه اللوحات وتوظيف البيانات بشكل احترافي، فقد ذلك ما سوف أعلمه لك في هذه الدورة. وفي الأخير طبعا إذا كانت لديك أي توضيحات في أي نقطة لم تفهمها يمكنك وضعها في التعليق، وأنا سوف أجيب عليها عندما أقرأها. وشكرا على تتبعكم، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.